السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة. اليوم غادي نحضر معكم واحد الشوربة اللي كتجي لذيذة بزاف، غنية بزاف، اللي كتحضر بالخضر واللحم. غادي نحتاج المقادير: واحد بورو وبصله صغيرة مقطعه رقيق، عندي هنا شوية ديال اللحم مقطع طراف صغار، حبه ديال الطماطم اللي قطعتها حتى هي رقيق، قزبر ومعدنوس، هنا عندي courgette تقريبا استعملت واحد جوج اللي قطعتهم مربعات صغيرة، جوج حبات ديال الجزر اللي قطعتهم حتى هما مربعات صغيرة، عندي هنايا جوج بطاطات صغار اولا بطاطا كبيرة قطعتها حتى هي مربعات صغار، عندي هنايا واحد الطرف صغير ديال les choux حتى هو اللي مقطع شوية رقيق، عندي زيت زيتون. وبالنسبة للعطريه غادي نستعمل غير الملح والابزار والخرقوم البلدي. بالنسبة للمقادير الخضرة غادي تستعملوا الكمية على حسب عدد افراد الاسرة، يعني ماشي بالضرورة تستعملوا هاد الكمية هذه اللي انا غادي نحضر دابا. اذا ندوزو للطريقة على بركة الله. عندي هنايا واحد الطنجره اللي غندير فيها واحد الكمية ديال زيت زيتون، غادي نضيف البصله مع بورو، غادي نضيف اللحم، نضيف عليهم مطيشه، صافي، وندير العطريه ديالي. خلي هاد العناصر تشحر ليا مزيان حتى تقلى مزيان ونتلاقى معكم. صافي كيف كتشوفوا معايا من بعد ما تقلى هذاك اللحم البصله والبورو مزيان، غادي نضيف لهم واحد شوية ديال الماء ونسد على داك اللحم حتى يطيب واحد شوية، عاد غادي نضيف ليه الخضار. صافي من بعد ما سديت على داك اللحم وطاب كيف ما كتشوفوا، يبقى لي غير واحد شوية طياب يكملوا مع الخضرة. غادي نضيف له دابا خضار، غادي نضيف دابا الجزر، les choux، بطاطا، وعندي هنا ال courgette، ونضيف قزبر ومعدنوس مقطعين، ما نرويش دابا، نخلط هاد الخضرة كاملة ونخليها كتقلى مع داك اللحم اللي طاب شوية باش تطلق ديك البنه ديالها. عاد غادي نروي، نخليها تقريبا غير واحد 10 دقائق وهي كتقلى. كتشوفوا هي الخضرة ديالي تقلات ليا مزيان، خليتها واحد 10 دقائق تقريبا. مع التحراك بطبيعة الحال باش ما تلصقش ليا في القاع ديال الكوكوط. صافي، ودابا غادي نروي. نروي على حسب الخضرة اللي عندي، القياس اللي غادي طيب فيه. صافي، وغادي نسد عليها واحد شوية على ما نحس بالخضره طابت، ونتلاقاو باش ندوروها. صافي، ها هي الشوربة ديالنا طابت، كنقيسوها غير بخيزو الا بان لينا طاب، donc راه باقي الخضر حتى هي تكون طابت. دابا غادي ندوز باش ندورها بالشعريه ديال الصفة. كيف كتشوفوا الشعرية الرقيقة ديال الصفة كتجي زوينة احسن من ديك الشعرية الاخرى. غير ندور ونبقى نحرك مزيان، راه دغيا كطيب مع déjà الماء مغلي. حسبوا لها غير واحد 5 دقائق تقريبا. صافي، ونطفيو عليها غير 5 دقائق، نطفيو عليها ونتلاقاو مع الشكل النهائي ديال الشوربة ديالنا. وهذا هو الشكل النهائي ديال الوصفة ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تعجبكم، ما تردوش انكم تجربوها، واللي عندها شي سؤال تخليه ليا في التعاليق. الى وصفه قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.